بسم الله. اليوم عنا فيديو جديد ومعلومة جديدة. أتمنى من الله تعالى أن تستفيدوا من المعلومة، وأتمنى أن يجعلها من العلم الصالح الذي ينتفع به. أحبائي، مثل ما شايفين اليوم عنا لابتوب ديل 2525 على ما أعتقد. قمنا بتوصيل الباور. لما نشغل الجهاز بنلاحظ إضاءة ليد الباور في مقدمة الجهاز، وبنلاحظ سحب الأمبير صفر، ما في أي سحب للأمبير. بالرغم من ذلك عم نلاحظ إنه الليد الباور عم ينور في مقدمة الجهاز، يعني كأنه الجهاز عم يشتغل بشكل وهمي. نلاحظ اطفي الليد الباور ويرجع يشتغل مرة تانية بس بدون أي سحب للأمبير. طبعا ما في بيانات وما في باور فعلي للجهاز. أحبائي، قمنا بفك اللابتوب الكفر العلوي. طبعا مثل ما عم نلاحظ وجود أوساخ وأتربة على كافة أنحاء البورد. ونشوف مع بعض الصور. نلاحظ وجود أتربة ووسخ كثير على الجهاز، بس ما في أي وجود لأي أكسدة أو تلف في أي مكون للجهاز. أرجو أن أعجبكم الفيديو والاشتراك في القناة ودعم القناة باللايك والشير ليصل هذا الفيديو إلى عدد أكبر من المستخدمين. ربما يستفيد أحد الأشخاص من هذا الفيديو. أحبائي، راح نقوم بتركيب زر الباور وبنشغل الجهاز مرة ثانية على هذا الوضع. يعني لسه ما اشتغلنا بالجهاز أبدا. بنوصل الباور وبنشغل الجهاز. بنلاحظ إنارة ليد الباور مرة ثانية. ما في داتا، ما في أي سحب للأمبير. المروحة ما عم تشتغل، يعني الجهاز بشكل فعلي ما عم يقوم باور وما عم يسحب أي أمبير. هذا العطل المتكرر جدا في أجهزة الديل، وحل هذا العطل سهل جدا. إذن بعد ما قمنا بتنظيف البورد من الاتجاه العلوي، كمان قمنا بتجريب الجهاز. ما اشتغل، نفس الوضع، نفس سحب الأمبير، ما في أي اختلاف. نقوم بفصل الشاحن. راح نقوم برفع بطارية السيموس، البطارية الصغيرة اللي عم تيجي في اللابتوب. راح نقوم برفع البطارية هاي وبنجرب توصيل الباور مرة ثانية. قمنا بتوصيل الشاحن. راح بنشغل الجهاز باور. بنلاحظ إنارة ليد الباور ودوران المروحة، دليل أن الجهاز قام باور فعلي. بنلاحظ المروحة اشتغلت وسحب الأمبير. صار الجهاز يسحب أمبير، وهذا الأمبير دليل على أنه الجهاز اشتغل بشكل نظامي. فقط برفع البطارية، بطارية السيموس، اشتغل الجهاز. يعني هو عطل سهل. قمنا بتجميع الجهاز مع الشاشة لنشوف عرض الداتا، ونشغل الجهاز مرة ثانية. نلاحظ المروحة عم تدور بشكل سليم وظهرت الداتا. نلاحظ انه الداتا ظهرت بشكل سليم. هذا كان فيديو اليوم، وإلى لقاء آخر. أستدعوكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.